عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في نوفيل فيديو في ماشين يوتيوب. كنتمنى أنكم تكونوا بخير وبألف خير وبالتوفيق للناس اللي قربيكم دوزوا لي كونكور في هذا الصيف. الله يسهل عليكم ويسمعكم في بركة وإن شاء الله ديروا داكشي اللي كتمناو. في هاد لا فيديو جيت باش نهضر لكم على لي كونساي نيميرو 5 آخر كونساي غنقدر نعطيكم في هاد لا سيري تاع لا بريباراسيون تاع لوغال تاع لينا ولا بيزا. الناس بيان سور اللي مازال ما شافوش الكونساي نيميرو 1 2 3 4 غنخليكم لي ليان تاعو جوست ici sinon في لا بار دو ديسكريبسيون تاع لا فيديو الي لي فوار. كنتمنى انهم ينفعوكم ويفيدوكم باش ديروا ميو في لوغال تاعكم. Et bien sûr, n'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne, comme ça, يوصلكم الجديد تاعي et en même temps تشجعوني باش نعطيكم كتاب. دونك هاد لو كونساي خصصتو لو جور تاع لوغال، يعني غتمشيو دوزو امتحان شنو خصكم تكونوا موجدين. دونك اول حاجه الواحد كيفكر فيها هو شنو خصو يمشي لابس بزاف. نهار اللي انا مشيت ديجا باش نشرح لكم شنو كاين، سي كو ملي انا درت لا بريباراسيون في لو سونتر كانوا جابوا لينا واحد من لي جوري اللي كيكونوا في لابيزا، هو اللي هضر لينا على كومون يفو بيان سو بريزونتي، عطانا لي كونساي اللي انا دابا شاركتهم معكم. اي اون ميم طون هضر لينا على تو سكي فيستيمونتير، لو كود فيستيمونتير اللي خصكم تمشيو بيه. خصكم تعرفوا بانكم فوزيت دي ستوديون غاديين بوغ ان كونكور تاع لوغال بوغ اكسيدي لهاديك ليكول، ماشي شي وحدين اللي كيقلبوا على الخدمه غاديين ان اونتروتيان دومبوش ولا شي حاجه بحال هكا. فوزيت دي ستوديون دونك ملي غتمشيو لابسين اوتون كيتوديون، حيت كانوا بزاف معنا سورتو لي في اللي جاو avec des tenues très classiques, des mini jupes, des mini robes très classiques, مقادين الشعر افيك الماكياج ايتترا. هاداكشي راه ديجا كتعطي واحد النظره تاع انك ماشيش تقرا، زعما بكل احترام ليكم الناس اللي كيبغيو يلبسوا بحال هكا. لي مون دو جوري هادشي كيديروا في راسهم، الفيرست امبريشن تاعهم هو هاد السيده ولا هاد السيد ما جايش ناوي باغي يقرا اذا كنتو غادي في هذاك اللبس. دونك ايفيتي هذاكشي فريمون، ايفيتي لي طالون لي ميني جوب تو سكي كلا دي انسامبل تري كلاسيك، الماكياج ترو اكزاجيري فلاغرون من الدخله كتبانو فريمون افيك ان روج ا ليفر فريمون روج. داكشي يعني ما كاين لا جوزيت دي ستوديون ولا اون اتوديونت اللي غادا دوز ان اورال باش تدخل هذيك ليكول باش تقرا. دونك سيري بحال اون اتوديونت خصها تمشي. انا ملي كنت دوزت لو كونكور كنت لبست سامبلومون اون شوميز افيك ان جين دي سبادري اي دي اسبادري اي مون ساك ادو، ما كاين لا ساك لا حتى حاجه، فريمون شعري جا معاه عادي ضافره. دونك هذيك الساعه كنت مازال درتش الفولار اي فوالا. دونك لا ميم شوز بور لي غارسون، كاين لي حتى هو بلا فيست بالكرافات بما عرف شنو. صراحه انا جو بريفير انكم تمشيو لابسين عادي، با دو جين ديشيري، با دو هوديز ودير القب على راسك ولا دير اون كاسكيت تدخل. ايفيتي هادشي كامل، ايفيتي هادشي. انا ماشي انا بوحدي كنقولو، مي كيف ما قلت لكم هذاك لو بروفيسور اللي كانوا جابوه لينا هو اللي كان شرح لينا هادشي كامل. خصكم تردوا البال لا لبستو ان تيشيرت ولا اون شوميز فيها اون انسكريبسيون ولا شي كنهضر لكم شي كتابه مكتوبه فيها، ممكن يسولوكم علاش لبستي هذاك لو تيشيرت، علاش هذيك لانسكريبسيون، ولا علاش شريتي هذاك بالضبط حيت فيه هذيك الكتابه اش كتعني واش سا ريفليت تا بيرسوناليتي. دونك ممكن يشدوكم في هادشي. دونك اسي دو بورتي كيلكو شوز دو تري سامبل. هادشي مزيان سكي كونسيرن الحوايج. اي حاجه تاني كيف كو فو دوفي بورتي هذاك لو جور هو انكم تكونوا دائما ضاحكين. كاين اللي على الدخله مع الباب تاع الكونكور كيكون مغوبش، سينو كيكون زعما كيبغي يبين راسو لا سيريو غادي نو ضحكوا كونوا يعني تكونوا تبانوا فريندلي. اي فريمون الجوري حتى هو راه غيبان لكم فريندلي ويبدا يضحك معكم ويشد فيكم. دونك ما تخلعوش، تكونوا ايزي جوين، يعني سيروا شويه عليكم و فوالا. هادشي اللي غنقدر نقول لكم. ملي تكونوا تهضروا مع الجوري بارفوا كاين سيغتان مون دو جوري اللي كي يشيرش ا فو بروفوكي بدي ريمارك اللي لا محل لها من الاعراب. باغ اكزومبل يقول لك تو بور دي لونيت، واش تو ميوب ولا تو افوغل ما كتشوفيش. فريمون دي اكسبرسيون كيستعملوهم اون كيلكو سورت انسولتونت. انا صراحه ما وقع ليا هادشي، ولكن ناس اخرين شدوا فيهم. دونك ما تعصبوش، ما تكونوش اغريسيف، هما يشارج اونيكمون ا فو بروفوكي. دونك حاولوا تجاوبوا بطريقه ذكيه،
ne vous bloquez pas جاوبكم بطريقه ذكيه وتبقاو يعني بولي في الجواب تاعكم، ما تكونوش نتوما اغريسيف وتجاوبوا بشي جواب اللي ماشي هو هذاك. هما ماشي دايرينها غير باش يشدوا فيك، مي اونيكمون باش يشوفوا لا رياكسيون تاعك. سي كيلكان فو بروفوك اش غديروا. فوالا. الناس اللي عندهم ليتيك بحالي انا دابا كتلقاوني كنقول حاولوا انكم تقلوا منهم. الناس اللي كيستريس وكيحتاجوا شي حاجه انهم يشدوها في ايديكم، ما فيها باس انكم تشدوها ستيلو بيان سور، ولكن ما تبقاوش تلعبوا به بزاف. الناس اللي كيلعبوا برجليهم حتى هما بزاف اللي كيكون عندهم ستريس، اسي انكم شويه تقلوا منها باش ما تديرونجيوش لو مون جوري اللي كيكون كيشوف فيكم. اي شنو اخر صافي. هادو هما لي كونساي اللي بان لي نقدر نعطيكم. الناس اللي عندهم دوطر كونساي ندوزو ديجا دازو لهاد التجربه تاع لوغال يقدروا ينفعوا الناس، تخليهم لينا في لي كومونتير. و فوالا دونك كنتمنى لكم كل التوفيق ان شاء الله. ان شاء الله هادشي كامل غيدوز مزيان، غيبقى غير تعاود في الاخر. سي فري كو سي فاتيغون، فيها تماره، غدوزو واحد الشهر فريمون لا علاقه بلا بريباراسيون تاع الباك. خاصكم تعرفوا بريباراسيون تاع الكونكور ماشي هي بريباراسيون تاع الباك. دونك خاصكم غير تكونوا عندكم العزيمه والاراده، وتكونوا انطوري بدي جون بوزيتيف اللي يشجعوكم. وبالتوفيق ان شاء الله. نشوفكم في بروشين فيديو. ما عرفتش صراحه هذيك الفيديو شنو غنقدر ندير فيها. خليو لي دي زيدي في لي كومونتير. و الله يعاونكم. سلام.